احنا كمسلمين اكو شيء، مو بس المسلمين، كل الاديان السماوية by the way، حرم موضوع اللواط وحرم موضوع الشذوذ وحرم موضوع التجاهر والتفاخر، التجاهر والتفاخر بانه رجل دا اتحول الى امراة واخلي تضاريس واخلي امور. هاي حريتك الشخصيه، انت مسؤول عنها امام رب العالمين، بس ماكو داعي للتجاهر. احنا بلد اسلامي. نازين، اني عايشه، اني طلعت من العراق بسبب المثلية الجنسيه. قدمت لجوء بسبب وضعي وطلعوني ال UN ب6 اشهر من تركيا. خابرني كان يقول لي: حبيبي، جنسيتك رفضت واصدقائي دا يطلعون هجره لاوروبا عن طريق بيلاروسيا. قلت له: okay، احنا حلمنا امريكا ونتزوج ونعيش حياتنا، اوروبا شنو؟ قلت خلي اطلع live بالفيسبوك. طلعت live بالفيسبوك، دخل لي ولد عمره 19 سنة اسمه عبد الله الراوي. okay، بيتهم بالغزالية ببغداد. صوره وفيديوهاته بلشت تنزل على صفحتي. أنا موجودة هنا يعني حتى أدير بالي على نفسي أني وأقدم شيء بخير للعالم. أنا موجودة هنا يعني حتى أدير بالي على نفسي أني وأقدم شيء بخير للعالم.